البارح وانا بعزوبتي فارح، بالشوق والهوى سارح، كان في عمري 20. البارح كانت الموال تتلاوح، صحة البدن تترايح، يا زهرة السنين. البارح البارح. مساء الخير متتبعي قناة الهداف. في هذا العدد الجديد من حصة كي كنت كي وليت، نستضيف في هذا العدد أحد المدافعين السابقين لمولودية الجزائر والمنتخب الجزائري، والذي يملك سجل حافل بالألقاب والذكريات، إنه بوزيد. يعطيك الصحة على استقبالنا هنا في ملعب الأبيار. احنا خيرنا البيار ماشي parce que بديت la carrière، parce que هنا la fin de carrière تاعك. هنا fin de carrière. يعطيك الصحة على الاستضافة. باش نذكروا بلي c'est بالك أول مرة راح تدير حوار بك، يعني تقول لنا première équipe اللي سينيت فيه une licence. La première licence حبيت نسينيها هنا في البيار les années 67 en tant que cadet. المدرب هذاك خالص الله يرحمه ويوسع عليه، هو اللي شافني ندريبلي بزاف وكذا، قال لي يا وليدي هاك البالون هذا روح دريبلي صحابك في الحومه. هذاك وليد البيار. انا وليد البيار يعني. واش من حي؟ وهذا وليد البيار وليد Châteauneuf. انا Châteauneuf. هذاك العام رحت نسني la première licence تاعي en 67 en tant que cadet. لعبت 4 ماتش ولا 5 matchs en junior، ولعبونا en senior بني مسوس. Le cinquième match تاع ال championnat جيت هنا في هذا الملعب contre JSEB، la JSEB اللي كانت عندهم la grande équipe هذيك في وقت فواتي كرايو واللي كان الله يرحمه، لي سوكان لي سعدان، هذوك لعبت contre عليهم. هذاك العام. عام بعد جا عمي اسماعيل خباط الله يرحمه، وهو مع عمي ابراهيم دريش الشراقه، شافوني نلعب، قال لي يا وليدي جينا باش نديوك المولوديه. واش من ال poste كانوا يلعبوك؟ هذاك الوقت كانوا يلعبوني milieu terrain. كنت عمي اسماعيل خبط الله يرحمه يلعبني، و la chance اللي عطاوها لي في المولوديه، وكان نقول لكم هذه لعبت match amical مع الناد l'époque de فرقاني غيل واسمه عكاك، en ouverture مولوديه contre Transport تاع تونس. لعبت ال premier match كامل، زدت le deuxième match en 6 لعبت في الوسط. من هذاك النهار ما زدتش نحيت. نقدروا نقولوا باللي عمي اسماعيل خباطو هو اللي فتح لك الباب باش على كل حال الله يرحمه ويوسع عليه. C'était lui, c'est grâce à lui اللي دار la grande équipe تاع مولوديا. C'est lui qui a donné la chance à بوسري à بن شيخ. هو c'est grâce à lui اللي كان يلعب بزاف les jeunes، ما كانش يجيب هادو الكبار ولا يلعب ديما les jeunes. Donc في les catégories jeunes شكون هو ما عدا اسماعيل خباطو، شكون تقدر تقول المدرب اللي en jeune قدر يعني يفتح لك الباب وشم فيك باللي راح تولي un grand joueur؟ اللي كان شم فيا ثاني كي جابوني عمي اسماعيل خباطو الله يرحمه وعمي ابراهيم الله يرحمه ثاني، c'est الكمال الله يرحمه ويوسع عليه. الكمال c'était un bon entraîneur, il était entraîneur تاع المولودية en junior. Et c'était lui le sélectionneur تاع la sélection d'Alger, junior. C'est grâce à lui هو تاني. بوزيد، انت حكيت لنا المشوار تاعك يعني في صنف الأصا يعني en jeunes. La période اللي طلعت فيها en senior 67 كانت la domination تاع les grands شباب تاع لالماس، كالام، عاشور. كيفاش باش المولوديه يعني كسرت هاد la domination، ولات هي يعني نقدروا نقولوا في la décennie تاع les années 70 هي la meilleure équipe تاعها؟ هذاك ال CRB، c'était les années 66، 63، روح حتى ل 71، c'était la meilleure équipe، c'était les meilleurs joueurs qu'on avait الحق. Les 11 joueurs، c'était تاع l'équipe nationale. لحقنا coupe d'Algérie les années 71 في 20 اوت، لعبنا معاهم، c'était la grande équipe CRB. C'est à partir de là وين ربحناهم 3، من تماك. في 20 اوت. في 20 اوت، نعم. ومن بعد سمانه من بعد y a eu le match de championnat بولوغين. في بولوغين زدنا ربحناهم 1-0. من تماك démarrينا. ديتو la confiance. دينا من تماك ربحنا les champions. بنادم يهضر صح، c'était les meilleurs joueurs qu'on avait en Algérie. انت كانت عندك l'occasion وين لعبت contre حسن لالماس، واش تقدر تقول لنا على هذا ال joueur اللي حسن كان يعتبروه parmi les meilleurs joueurs ذاك الوقت؟ انا pour moi c'était le grand joueur algérien، c'était un grand joueur. هذاك الوقت مولوديا في la coupe d'Algérie في ال 20 اوت، عمي اسماعيل الله يرحمه كان يقول لي: حسن لالماس ما يمش بالون. واش درت انا pendant les 90 minutes؟ عقابو عقابو عقابو، c'était pas facile باش تربطو. واش كانت la force تاعو؟ La force تاعو يعرف يلعب بالون، يعرف يدريبلي، يعرف كلش، c'était un grand joueur. نقدروا نقولوا parmi les meilleurs joueurs اللي كسبتهم ال football algérien؟ انا pour moi à l'époque c'était le meilleur joueur algérien، وزدت c'était un plaisir pour moi، surtout زدت لعبت معاه en équipe nationale et pendant les matchs de préparation اللي كنا نواسيه كنت تعلمت بزاف حوايج معاه، parce que كنا في chambre واحده، كنا في château de Vincennes en France، préparation مع ماكري pour les éliminatoires coupe du monde. هادو مع حسن الالماس تعلم بزاف حوايج معاه. ماذا بينا نبازيو على l'année هذه اللي حكيتنا عليها تاع 71 وين ديتو ال premier titre تاعكم، يعني première la coupe d'Algérie، نعم. l'USMA. Contre l'USMA، oui. ماذا بينا تحكي لنا على هذيك هاد la saison هذه، وشكون هما les joueurs اللي جدد اللي طلعوا في المولوديه وعطاو un souffle يعني جديد؟ هذاك العام انا كنت junior. على كل حال زقاولي لما لعبت كاع les éliminatoires تاع coupe d'Algérie، la finale كنت sur le banc. الحق il a donné par exemple لايت موهوب انايا la chance هذه les jeunes هذا، وكان بوشري، باشي، بترو، ils étaient jeunes. بن شيخ كان مازال؟ كان بن شيخ مازال. بن شيخ c'était les années 73 وقيلا باش بدا، 73، 74. انت هذيك la période كان le grand derby، c'était مولوديا CRB، mais quand même l'USMA تانيك l'USMA. Les grands derbys اللي كنا vraiment الشعب تاع المولوديا ولا تاع CRB ولا l'USMA il prépare le match هذا واحد une semaine à l'avance. Il y a de l'ambiance وكذا et le jour تاع le match ça se passe très bien، soit du côté football ولا les supporters كانوا شغل خاوه et c'était un derby، un vrai derby. Comme par hasard، deuxième coupe ديتوها تانيك finale contre Contre الموك. Contre الموك. Contre الموك في 5 juillet. 5 juillet. ماذا بينا تحكي لنا على هذيك la finale تانيك اللي كانت الموك une grande équipe، بالك اللي ما يعرفوش. كان بزاف اللي ما يعرفوش l'époque تاع الموك. Il y avait des نقول تانيك il y avait des grands joueurs، les كاموح، les كروكرو، les فندي، les خاين، c'était des bons joueurs. Pour battre هاد l'équipe، هاد les joueurs هذا، c'était pas facile. وحنا وشنو، on était jeunes تانيك. بديتو تروداو. بدينا نتروداو. Il y a eu attention تانيك la coupe du Maghreb في ال 20 août، c'était une force. وقعدت هذيك surtout موالفين نلعبوا كيف كيف. Justement كي هضرت لنا على la coupe des maghrébins، كنتو ديتوها في 71. هذيك دينا مع Club Africain les années 71 في ال 20 اوت. حكينا على ال tournoi هذا، كيفاش يعني la Première participation تاعكم يعني hors Justement, la première participation la Coupe du Maghreb هادي ديناها على كل حال في 20 août، et ماشي باش نزوخ بروحي، c'était grâce à moi. دريبليت deux joueurs، عطيت une passe لحسن طاهر و il a marqué le but de la victoire وربحنا 0. نقدروا نقولوا ال premier titre. Le premier titre. هذاك الوقت يقولوا la Coupe du Maghreb. Parce que كانت حادثه صارت بين CRB و Jeanne d'Arc. هذيك نحبسوا. حبسوا. Participation. Voilà. Justement, la plupart les anciens، même ظريف قال باللي هذيك la Coupe maghrébine هي اللي فتحت لكم الباب ولا الشهية باش حبيتوا تلعبوا la Coupe d'Afrique. الحق c'est نهار كي جا دريف زادوا تحلوا البيبان مليح. لعبنا la Coupe du Maghreb هذه ومن بعد حبينا نروحوا نلعبوا la Coupe d'Afrique هذه. C'est grâce à lui اللي راحت المولوديه بعيد، c'est grâce à عبد القادر دريف. يقولوا ذاك الوقت باللي بدراهمو اللي دخل يعني. الحق يعني انا نقول لك انايا c'est grâce à عبد القادر دريف، c'est grâce à lui اللي لعبنا la Coupe d'Afrique ثاني. كان من la fédération يقول لك ما تلعبوش la Coupe d'Afrique هذو parce que كانت صعيبه، voilà. Justement، واش جاب يعني عبد القادر ظريف، même que ديك la période كانوا des grands dirigeants في المولوديه، les دريش، les بلامان كذا، واش الحاجة يعني الاضافة اللي مدها المولوديه باش ولات championne d'Afrique؟ C'était surtout la présence تاع عبد القادر ظريف كي كان à chaque fois، il est toujours في les entraînements، toujours présent. نشوفوا كيما هذاك الناس ملاح الله يبارك، c'est زدنا درنا الثقه، فهمت؟ C'est grâce à lui ولينا نلعبوا في البار. يقولوا même يعني هو كي جا كان عنده يعني الدراهم، ولكن احتفظ ب les dirigeants، les anciens dirigeants اللي كانوا عند. إيه، كان sans oublier تانيك les عمي واسمو يوسف حسين الله يرحمه واش بوعلام طابيوكا اللي كانوا يجروا بزاف على المولودة، c'est يطموا دراهم، يروحوا un peu partout يجيبوا شويه، فهمت؟ باش نروحوا l'aventure تاع المولوديه في la Coupe d'Afrique، premier match كنتو لعبتو في ليبيا. لا. بنغازي، وكنت ماركيت انت but تماك، بالك نقدروا نقولوا décisif. Le premier match اللي لعبناه في ليبيا contre اهلي تاع بنغازي تاع ليبيا، خسرنا 3-2. Bon، على كل حال ماركيت انا ال deuxième but، خسرنا 3-2 et le match retour ربحناهم 3-1، c'est grâce لك le but. كانت عنده. C'était le plus mauvais match على كل حال، les deux matchs aller-retour. تاع المولوديه. تاع المولوديه، c'était le مانيش عارف pour la première participation ولا الحق هذاك الوقت c'était la première fois وين on a participé la Coupe d'Afrique، بالك. كنا joueurs كنتم مامنين بلي قادرين تروحوا بعيد في la compétition، انتو اللي jamais لعبتوا. Justement، دوك نوليك وين سجعنا مليح، نهار لعبنا مع اهلي تاع بنغازي تاع مصر. الاهلي المصري. المصري، ربحنا 3-0 ولا ربحنا في 3-0. Après ال match une réception، المدرب تاعهم في la réception قال لنا انتم تديو la Coupe d'Afrique، vous êtes la meilleure équipe. C'est à partir de là وين زاد شجعنا كي قالنا، parce que هو يعرف، donc c'est grâce à lui اللي رحنا بعيد، parce que زاد شجعنا، قالنا انتم ديو la Coupe d'Afrique، يعرف les équipes الاخرين، les équipes adverses، donc c'est à partir de là وين زدنا ولينا نلعبوا à l'aise. كاين بزاف اللي شافوا الماتش هذا تاع مولوديا اهلي تاع 3-0 في 5 juillet، يقولوا c'est ال meilleur match اللي دارتو المولوديا يعني. وصح كي نقول لكم pendant 90 minutes كان كلش football، c'était le meilleur match، le meilleur match، même on parle تاع la finale، c'est le meilleur match مع مصر، c'est le meilleur match. Surtout مصر كان عندهم الخطيب هذاك بيبو. Surtout هذاك الخطيب، justement انا نديك c'est toujours عمي اسماعيل يعطي les missions تاع هذيك، يقول لي الخطيب، الخطيب c'est le meilleur joueur هذاك الوقت en Afrique، يقول لي ما يزغلش، وانا حكمته انا وباشطا، كنا من يتحرك حكمنا. كنت تلعب تماك milieu terrain. Au milieu terrain، voilà، هذاك الوقت كنت تلعب في الوسط انا. شكون اللي دار un grand match؟ يعني bon، لعبتو grand match، mais شكون ال joueur اللي بان يعني؟ هذاك النهار اللي بان vraiment 90 دقيقة c'est bien كاوا. كان كوامين يتيروا له، يجبد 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 يجبد. في ال match retour. هذاك ال match retour ربحنا 3-0 اللي 1-0. كان les dirigeants تاع مصر صابوا الكاسكيطه تاع كاوا، عم بالهم فيها السحور، راح سرقها لهم، سرقوا الكاسكيطه هذيك تاع كاوا. وكان heureusement y avait l'intervention تاع يوسف حسين الله يرحمه، عاود récupéra الكاسكيطه، عاود حطها تماك وخسرنا 1-0. C'était un but encaissé par un penalty. انتوما كيفاش الماتش هذاك؟ لعبتوا défensif ولا؟ Non، لعبنا normal parce que ربحنا 3-0، normal لعبنا، on était à l'aise، on savait que l'équipe adverse يلعبوا مليح بالون. حنا ثاني ما تنساش on avait des bons joueurs، les بوشرين، les بن شيخ، les باشطا، فهمت؟ كانوا كاع يلعبوا، les عزوز، les زمور، كانوا يلعبوا مليح بالون هذاك الوقت. بعدك بداو كل les périls africains، انتو تروحوا لكينيا، رحتوا؟ لا لا، كينيا هما اللي جاو لهنا. كينيا ربحناهم 6-3 et le match retour ربحنا 1-0 في كينيا ثاني، في نيروبي. ما نهضروش على la finale، حافية كوناكري كانت deux fois champion d'Afrique، طحتوا معاهم في ال match aller، كوناكري خسرتوا. إيه صح، ما تنساش في ال match aller خسرنا 3-0، un but valable، les deux buts نشوفوه في التلفزيون، ماركونا les deux buts باليديهم. Même le match il a été transmis à التلفزيون et c'est ومن بعد ديك هذاك النهار خرج بن شيخ، بن زنير، خرج trois expulsions، فهمت؟ وكملنا 3-0. Heureusement on avait heureusement on avait عم تقدر دريف الله يذكره بالخير ويوسف حسينه الله يرحمه وبعدين راحوا le CAR، ils ont عاودوا راحوا اشتكاو، قالوا les deux buts دار وراو les deux buts ماركاهم بيديهم et l'expulsion les trois joueurs. وشنو قال لك؟ الماتش يقعد هكذا 3-0، mais au retour لعبوا les trois joueurs هذو، les بن شيخ، les بلمو et زنير، لعبوهم finale هنا et c'était pas parce que الحكايه تاع بن شيخ تما كانوا deux joueurs، d'autres joueurs اللي كانوا كانوا ثلاثه في ثلاثه ما يلعبوش، mais نهار كي شافوه راحوا اشتكوا لا. كان تيسيما ذاك. اي والله كان تيسيما، اشتكاو له، قال له وراو له الماتش، les trois joueurs autorisa هم باش يلعبوا le match retour في 5 juillet. ال match retour كي نعاودو نشوفوه شفنا بلي المولوديه ما دارتش un grand match. إيه ما دارتش un grand match. ما تنساش، ما تخفالكش، باش تماركي اربعه c'est contre une équipe اللي ils étaient deux fois champions d'Afrique، ها باش تماركي 4 buts. داير le penalty عطاه باشي. ومن بعد par la suite heureusement تانيك الشعب لعب ال rôle تاعو مليح، c'est grâce au public تانيك يشجعونا بالبزاف اللي قعدنا تماك malgré il restait 2 minutes، 3 minutes مازال الاخر. Heureusement il y a Betrouni comme il était pendant les Jeux Méditerranéens 75 contre la France. Il est le même scénario. وزيد انت certainement شكيت بلي راح لكم le titre؟ انا ما نكذبش عليك، انا كي شفت انا les trois joueurs عاودوا ردوهم، انا شكيت نديوها. انا على حسب parce que ثاني اسمع، ما تنساش انت بالك ربما ما شفيتش هذيك l'équipe، كانت une bonne équipe مولوديا، سمعت؟ Donc même حنا les défenseurs كنا نماركيو، الزنيري ماركي، انا عزوز كنا نماركيو، mais la plupart du temps il بلمو، بن شيخ، بوسري. Justement la force تاع هذيك l'équipe تاع La force، pourquoi la force هذيك la force هذيك c'était grâce la cohésion هذيك، la cohésion et puis قعدنا pendant 10 ans ensemble، فهمت؟ موالفين نلعبوا كيف كيف et c'était presque les mêmes joueurs. بوزيد، justement في la génération هذه تاع les années 70 كانوا توفاو لكم زوج لاعبين، يعني طيب عمروس وعزيز مالوفي. هذا بينا بصح فيما بعد يعني عيسى دراوي خلينا. بصح شوف، انا كيما عمروس طيب ما لعبش بزاف معاه. نهار كنت نشوفه انا c'était تانيك الله يرحمه مات الصغير، c'était un très grand joueur عمروس. ومالوفي c'était تانيك c'était un bon technicien، c'était un bon défenseur. يعرف يلعب بالون، يعرف. كان يلعب مع الزنير، وانايا كنت نلعب en 6. هذه قبل ما يجي بن شيخ، parce que من بعد كي جا بن شيخ il a pris le numéro 6، وانا من بعد وليت نلعب stoppeur. Justement، ماذا بيا تحكي لنا كيفاش حتى انت وليت l'axe وعلي بن شيخ هو اللي، شكون اللي رجعكم؟ شكون هو المدرب؟ هذا اللي رجعنا c'est عمي اسماعيل خباط الله يرحمه. وكان ثاني هذه les années 74 75، وكان ثاني زوبا، c'est هذاك الوقت c'était زوبا ولا خباطو. Donc بن شيخ c'était un technicien، c'était le bonhomme qui joue au football، يعرف يلعب بالون، وشافني انايا je suis capable نلعب مع زنير، donc دار روحك مع وهاب. مع وهاب لعبت واحد pendant 10 ans، 10 ans ensemble، متفاهمين bien. Justement، في à chaque fois انتوما les anciens تاع les années 70 تهضروا بزاف على عمي اسماعيل خباطو، بصح كي نشوفوا في 76 l'entraîneur en chef اللي كان في l'équipe c'était حميد زوبا. واش En 77؟ Non، 76، نهار ديتو Coupe d'Afrique. ايه. C'était l'entraîneur. Et mais اللي خدم l'équipe، c'était، c'est vrai، c'était اللي خدم l'équipe c'était خباطو، ومن بعد جا زوبا. جا زوبا، surtout كي جا زوبا هو اللي ردني للوسط، فهمت؟ هو اللي ردني comme stoppeur، ومن بعد دار بن شيخ au milieu de terrain. واش كانت الحاجة اللي كانت فيه حميد زوبا؟ عمي حميد c'était الحاجة اللي يقولوا la rigueur يعني. عمي حميد c'était le bonhomme، c'était un gagneur et c'était le bonhomme يعرف يهضر مع ال joueur، وكي يعطي له les consignes وكذايا il applique les consignes تاعو et il y a le résultat. مولودية المسلمين الرياضة متلمين، cyclo boxe وعوامين، حتى حتى الجري القدمية. صار العجب وسكات الغاشي، حارس المرمى طاح مغاشي، خلخلوه بتروني وباشي، جابوها ديكونية. Non، prénom. سليماني بشير. سليماني كل حال بشير، انت يعني صاحب بوزيد من الصغر كذا. واش تقدر تحكي لنا على بوزيد en dehors de terrain كي كان joueur يعني في المولوديه؟ شوف، بوزيد en toute simplicité، بوزيد كي كان يلعب في المولوديه وكي كان في الفريق الوطني il a été toujours simple. C'est pas le gars اللي يجي يهضر ولا درت ولا، il a été toujours modeste. Peut-être c'était la simplicité هذيك تاعو اللي ما خلاتوش لربما شغل ي s'affiche هكذايا، شغل الناس تولي était victime la modestie تاعو. Exactement، il a été toujours simple، نقولها لك، والناس كاع بعد تشهد علينا بالخير. وفي البيار هنا محبوب، وين يروح بوزيد بوزيد، mais il est toujours simple. وبالك même en 82 il a été un petit peu frustré parce que نشفاو l'époque هذيك et c'était normal. الانسان اللي يلعب يدير كامل les éliminatoires، Coupe du monde، Coupe d'Afrique، ويلعب ونشوف le nombre de sélections تاعو، انا je pense qu'il peut rivaliser مع les ténors اللي كانوا في داك quand même. ما يروحش un mondial ne serait-ce que parmi les 23 ولا 22. Les 22 à l'époque، c'était frustrant يعني. وانسان لعب، c'était pas le gars شغل abattu ولا، mais la frustration هذيك، الله اكبر، la frustration هذيك اللي خلاتو شغل يعني كيما نقولوا، je m'excuse du terme، كره ال football. 82 نعاودو نشوفوا les buts اللي ماركاو ماجر ولا les كاع يجوزوا من عندي. Par exemple، quand on parle surtout وين la force تاعنا l'Algérie، l'équipe nationale 82، c'était le match Algérie Maroc تاع 5-1. C'est à partir de là وين ولينا 5-1، 3-0، ومن بعد رحنا les Jeux، la Coupe d'Afrique des Nations، لحقنا finaliste. او قبل هذيك ستاف les Jeux olympiques de Moscou، لحقنا les quarts de finale. مع ال RD. Bien sûr، c'est à partir de là وين c'était une force، ها. عمارة ماركاو له. عمارة ماركاو له مع la RDA من 25 ولا، parce que ما كانش سرباح، il a été suspendu par خالف، جاب عمارة. انت بشير موافق تخرج يعني معاه surtout في الصياده، احكي لنا يعني هذه الهواية اللي يحبها، les anecdotes معاه. Justement يحب الصياده، اقترحنا نصيدو هنا من جهة سيدي فرج في الليل، وانا تقلقت، انا ما صيدتش تقلقت، قلت له ما نمشي نروح ولا، قال لي ما واش، طلعت له انا من الفوق نضرب بالحجر للبحر. قال لي واش راك دير واش راك دير؟ قلت له انا ربطت لكم الحوت. ايا bon قعدنا، moment donné طلعنا حنا هذاك النهار y avait un problème هنا، صرا problème، داروا couvre-feu حنا في البحر، داروا ils ont instauré ال couvre-feu، صارت واحد l'affaire تاع قمار هذيا. حنا كي خرجنا من البحر شفنا الناس واش كاين، قال couvre-feu. Alors حنا باش نجيو من بعد سيدي فرج لهنايا problème. قال لي donc كيفاش نديرو؟ هو على كل حال عنده واحد يخاف شوية هكذايا، بوزيد احنا اليوم ربي ستار وكريفينا بدلنا روضه، كانت عندي deux chevaux à l'époque، tellement كان تواضع، الناس يمشيو بلي les BM à l'époque cylindrée، وكان il avait deux chevaux، كان يدور بها متواضع بوزيد هكذا، il était toujours comme ça. و la deuxième اللي صارت لي معاه تاع الضحكة هذيا، رحنا للعرس تاع بن شيخه، عبد الحق بن شيخه هذا اللي كان entraîneur وكان entraîneur l'équipe nationale في تونس وكذا، تزوج، عرضنا، رحنا احنا بلا deux chevaux، c'était mois de décembre janvier، برد مالا في الطريق، ال bâche هذاك تاع deux chevaux يطلع، وانا نقولوا نقص لنا الشوفاج بوزيد، قال لي واش الشوفاج تسخن بزاف، حنا خصنا البرد. هذه واحده. بعد حنا كي رحنا عند بن شيخه تعشينا، bon il nous a très bien accueillis، قالنا لي درتكم قلنا له لا لا، حنا جينا نباركوا لك ونوليو. يا ودي كيفاش و mauvais temps الشتا هذاك النهار وكذا، قلنا له نوليو. انا طحت نقيدي فيه باش يخرج deux chevaux، طحت في واحد القاطين، لا علينا، ولينا صبنا un accident de voiture تما في الطريق بين باليسترو وكذا، هذا tellement ال choc هذاك وكاع طلع لي جبل فوقها، y avait واحد جبل هكذايا وطلع من الفوق. Alors حنا on voyait des véhicules يجيو اللي يروحوا من الجزائر، اللي يجيو من جهة قسنطينه وكذا، on voyait uniquement les phares تاع الطوموبيلات. هذا واش كان يقول: l'accident l'accident l'accident. يا ولدي والله راه يعني le mot de la fin، بوزيد il a été toujours simple، الحمد لله للان. بوزيد شوف tellement la taille تاعو اللي كانت عنده، il était encore plus jeune que ça، mais في les détentes ما كانش يديها في السما، il avait une double détente، il avait ثاني نشفى هنا في CRB مولوديا ضرب عبروق من ال centre نهار درتو 3-3، الله اعلم في الماتش هذاك. نكونو شفالو الماتش. Bien sûr. نكونو مع الكاميرون في Coupe d'Afrique مولوديا هذوما، ضرب ثاني نكونوا واقيلا. لا لا، هذيك في ال corner طلعت double détente ماركيتها. Il était petit de taille. نحيتها له في يدو. Il avait une Génération تاع دوك يشفاو غير تاع كوليبالي، ما Voilà. بلي ماركيت انت. ماركيت ال but مع النهد les années 74، ال match retour في 5 juillet، اوشان، les فركاني، les عكاك، c'était la grande équipe تاعها، ربحنا 1-0، ماركيت but من ال centre. كانت عندك la frappe؟ كانت عندي la frappe. داير les buts تاعي كامل اللي ماركيتهم، بوعيشاوي الله يرحمه تاع quatre à quatre من البعيد، مع النهد، مع ال CRB، مع ال MCO، هادو كاع ماركيتهم من البعيد. Et j'étais تانيك fort في les corners، jeu de tête، voilà، ماركيت بزاف les وليت لعبت في الفريق على كل حال الحي تاعك. البيار. JSEB. نعم. اللي كملت فيه نقدروا نقولوا la carrière تاعك، رغم انك ما بديتش هنايا في البيار، هذا الستاد كملت فيه، يعني باش الناس تعرف هنا هذا هو الملعب اللي كملت فيه، وكانت عندكم une grande équipe ذاك الوقت. هذاك العام كانت عندنا une possibilité بتانيك باش نطلعوا، لا لا غالب، y a eu des équipes ils étaient plus forts. واش من division كنتو؟ كنتو nationale 2، nationale 2، باش نطلعوا nationale 1 كان الحاج برير الله يرحمه. شكون كانوا les joueurs ذاك الوقت؟ كان الجفجاف، جفجاف جمال، كان مراد صفصاف، les بوراي، كانوا محمود جبار، وفهمت، كانوا des bons joueurs. Grande équipe. La grande équipe. كان نعم، كان سليمان بيراريا ثاني كان مليح، لعب حياته كامل هنا في البيار، كان قادر يروح ailleurs يلعب وين يحب، c'était un bon joueur ثاني. Et on avait تانيك وليدي ابرير الحاج، كان تانيك لعب في المولوديه ومن بعد زاد لعب هنا معنا. Quand même لحقتوا يعني ديد يعني. لحقنا، كنا même في الاخر كنا لاباس، كان football شباب هذاك الوقت. كان stade archi. كان الستاد يتعمر à chaque fois. كانت tribune هذيك. كانت tribune. ليه اليوم انا نشوفوا ما كاينش tribune، c'est dommage داروا. يعني شبيبة الابيار، يعني هل استفدت من اموال ولا محل ولا حاجة يعني؟ الحق كان ال maire هذاك الوقت حاج صحراوي، هو قال لي روح للبيار تعاوننا وكذا. جيت ما demandé ت والو. هو من بعد فكرني، قال لي كان في ال centre commercial كان حوانت، قال لي ولا تحب تدي؟ قلت له انا ندي. بعد اليوم 30 سنة نخدم تما، كل يوم راكم تشوفوا. اليوم طيحونا الحوانت هذوك راكو بلا محل. انا بلا محل اليوم، يقول لك عوضونا، ما عوضوناش اليوم. ويعني quand même لا لا. Dernière année حبست وقيله في دلس. La dernière année c'était j'avais 37 ans. كان عمي محمد فالكو كان هو ال président تاع دلس، قال لي جي تعاوني، رحت عاونتهم. Quand même j'étais انا défenseur، كنت en même temps buteur، défenseur buteur، ماركيت واحد سبعة ثمانية هذاك العام à 37 ans. Surtout دلس يحبوا، معروفين يحبوا المولود. لا ايه، خاطر هذاك ما تنساش هذاك العام كان تانيك بتروني، جاب بتروني، جاب اللمو، جبدنا غاشي ولاو يجيو غاشي، يعرفوا ال football، يحبوا ال football صحاب دلس. بوزيد، هضرنا على النهائي تاع 76 وين كنتو توجتوا امام حافية كوناكري. هذاك العام ديتو triplé. درنا triplé، نعم. C'est la seule performance اللي دارها un club algérien حتى الان يعني. C'était le premier club في ال monde entier، c'était le premier club اللي دار triplé، c'est bien المولوديه d'Alger. صح، الناس ماذا بها تعرف هذاك العام واش ربحتوا من هذاك triplé، يعني ماديا واش ديتوا؟ دينا 500 ألف الواحد ودينا Telefunken من عند الرئيس بومدين الله يرحمه، دينا télévision couleur Telefunken، هذا واش دينا. هذاك العام انت كنت لعبت في الماتش تاع في tournoi تاع مدريد، تاع ريال مدريد. ماذا بينا تحكي لنا على هذاك ال tournoi، كيفاش حتى عرضكم un grand club كيما ريال مدريد لهذاك؟ إيه، هذاك النهار عرضوا les champions d'Europe، champions d'Afrique، champion تاع l'Asie، y avait l'Argentine et l'Iran، y avait le tournoi هذا. لعبنا مع ريال مدريد. ريال مدريد c'était la grande équipe اللي كان يلعب سانتيانا، كاماتشو، بيري، بريتنر، c'était des grands joueurs à l'époque، ils étaient déjà sept fois champions d'Europe. دخلنا sans complexe، le stade كان معمر، et d'ailleurs enfin sans complexe خسرنا 2-1، والستاد كامل كي يكونوا نلعبوا حنا olé olé، فهمت، y avait du football. شكون ماركا المولوديه؟ اللي ماركا المولوديه c'est باشطار. باشطار. وخسرنا. كانت l'équipe à peu près يعني؟ اللي كان ايت موهوب، كان زمور، كان عزوز، انا وزنير، بن شيخ، باشطا، باشي، دراوي الله يرحمه، بتروني، بوشري، هاي اللي كيف اللي دخل. قولوا même يعني برنابيو بعث une lettre félicitations للادارة. Surtout non، surtout le lendemain y avait un deuxième match، لعبنا مع l'équipe nationale تاع l'Iran. L'Iran كان يبريباريو le mondial 78. حنا الماتش هذا تاع مدريد c'était les années 77 اللي لعبنا تماك. هما l'équipe تاع l'Iran ils préparent la Coupe du monde، ils étaient qualifiés. Le lendemain لعبنا مع l'Iran، درنا match nul avec équipe nationale Mouloudia et équipe nationale. Après le match, il y a le président de la CAN Tessema, il nous a félicités. Et même le directeur et le président du club de Real Madrid, Bernabéu. Bernabéu, il nous a félicités. Ah, la lettre, elle existe. في la réception هذاك il nous a félicités. نقدروا نقولوا بلي مولوديه كان عندها niveau يعني vraiment supérieur. Et la preuve هضرنا على ريال مدريد، l'Iran، درنا attention قبل من هذا الشيء، قبل هاد les matchs لعبنا مع باستيا 6-3، ريد ستار لعبنا في سانتوان، ريد ستار c'est des professionnels، ربحناهم 4-2، لوزان سبور. تاع la Suisse ربحناهم 4-2. Il y a une équipe de troisième division en Suisse ربحناهم 10. Donc on pouvait, عندنا بلاصة معاهم. Justement, ديك la période يقولوا باللي كنتو نتوما sollicités من عند بزاف les clubs européens، بن شيخ، بطروني. هو mais هما ils pensaient que احنا c'est vrai هذا. La preuve, après الاخر il y a toujours des victoires مور les matchs, à chaque fois ils nous félicitent. هما يقول لك: est-ce que vous êtes des professionnels؟ Tellement شافونا نلعبوا مليح بالون. قلنا لهم on est une équipe amateur, voilà. انت شخصيا كش ما كانوا عندك des contacts ولا des انا شخصيا هذه الماتش اللي لعبناه مولوديا ريد ستار في سانتوان، ربحنا 4-2. Après الماتش جاو ليا باش et j'étais jeune هذاك الوقت، il faut avoir 28 ans باش تلعب. القانون اللي يقول ال président بومدين الله يرحمه قال لك لازم il faut avoir 28 ans باش تروح الخارج تلعب. نقدروا نقولوا هذا القانون هو اللي هو اللي بزاف la carrière des joueurs algériens. كان بزاف اللي نجموا يلعبوا في l'Europe. هذا manager هو اللي جا؟ هو manager باش يلعب في ريد ستار هذاك اللاعب، وانا قلت له القانون يقول il faut avoir 28 ans. داير هذاك الوقت جابوا لي واحد poster هكذايا مصور مع بريتنر le jour الماتش اللي لعبناه مع ريال مدريد. دار قال لي: est-ce que c'est vous؟ لا، قلت له oui. قال لي mais ça، قلت له il faut avoir 28 ans. القانون هذاك تاع justement juste موراها جات تاع la réforme. La réforme, oui. وين مولوديا راحت يعني لسوناتراك، وكاين بزاف اللي يقولوا بلي هذيك la décision, même que financièrement خدمت المولوديا، mais sportivement ما مولوديا ما زادش دات les titres. La preuve موراها. لا لا. ديتو un championnat. دينا 83 تانيك دينا la Coupe d'Algérie. Non, على ال championnat. على ال championnat. في 79. واش est-ce que انت اللي عشت هذيك الفتره، est-ce que يعني la décision هذه كانت مليحه؟ وعلاش خيرت سوناتراك المولوديه؟ انا نظن كل قعدوا toujours les mêmes dirigeants, le même président دريف عبد القادر وكذا، يعرفوا ال football، يعرفوا قيمة ال joueur. La réforme هذيك فاش ماشي مليحه، y avait des responsables, ils ont rien à voir مع ال football، دخلوهم لنا معنا في la gestion. Sinon انا كانت مع دريف عبد القادر civil كانت مليحه. Justement, رحتو من بعدك ديتو نقولوا la finale تاع 83. 83. هذاك parcours كان عندكم un président monsieur حاوش هذاك ولعبتوا. حوش هذاك الحوش الله يرحمه ويوسع عليه، على كل حال c'était le président, mais le président واش كنت نقول لك دوكا، قلت لك ما يحبش المولوديه. هذا حوش. هذا حوش الله يرحمه ما يحبش المولوديه، يحب JSK داير. Justement, انا جايين على l'histoire تاع مولوديه JSK تاع 3-2 في la coupe. Justement. يقولوا باللي هذا حوش قال لكم باللي les cadres ما يلعبوش. جا لينا قالنا ما تلعبوش، وزاد راح قال البوشري، قالوا il faut pas marquer de but، قالوا surtout في الماتش ال championnat, parce que لعبنا la coupe ومن بعد راني نهضر لك في ال championnat، قالوا on a rien à gagner, rien à perdre، خلي JSK تربح. هذه نجم نشهد في هذا. Indirectement تما طلقوا الماتش. Voilà. وانتم واش درتوا؟ وحنا ربحنا حنا bien sûr, parce que y avait des dirigeants اللي يحبوا مولوديا، y avait le public تاعنا تاع يحب surtout مع JSK, il faut que نربحوا الماتش هذاك، ربحنا. انتم كنتم من قبل ربحتوا JSK في la coupe، هذاك le grand match تاع 3-2. ربحنا، mais ربحنا كيما اليوم، سمانه من بعد زدنا ال championnat. ايه شفالها 1-0. Non, حنا نقولوا الماتش تاع la coupe. الماتش تاع la coupe. كاين هذاك الماتش اللي الناس كاين بزاف اللي يقول لك هذاك c'est parmi les plus beaux matchs اللي صح، y avait du football deux côtés, soit مولوديا JSK, y avait le fair-play, y avait des beaux buts. كنا خاسرين 2-1, il restait واحد 10 minutes la fin, donc الشعب تاع المولوديه ils étaient toujours présents، ما خرج لا والو، قاعد يشجع فينا، كان ستاد معمر، يشجع فينا يشجع فينا. انا égalisيت، انا اللي ماركيت ال deuxième. C'est un corner وكذا، ومن بعد طاح البالون، جيت خطفتها. Défenseur buteur. Voilà, كنت نماركي les buts. ومن بعد il restait واحد 5 minutes, 2 minutes la fin، اما بن شيخ دار la différence، ربحنا 3-2, voilà. C'est parmi وهذاك العام كنتوا يعني éliminيتو les grandes équipes. Oui. CRB, l'USMA. Oui. Surtout انا ما كنتش نشوف هذاك العام la coupe parce que كنا رابحين مع l'USMA 3-1، رابحينهم، بعد ولاو 4-3، الشعب تاع المولوديه خرج، طابلو طفى، وانا حكمتها من 25، كان بوعيشاوي الله يرحمه، ماركيت والشعب عاود ولا. تسمى la coupe عيطت لكم في هذاك. هذاك العام انا ما كنتش نشوف فيها parce que الشعب خرج وخلاص الماتش، جات une occasion من 25 ما خبطتها لداخل. Justement لعبتوا تانيك parmi les finales يعني الشابين كاع يتيك، لعبتوا مع l'ASMO وين شفنا 7 buts. l'ASMO اللي كانت une grande équipe عندها des grands joueurs. ماذا بينا تحكي لنا على هذيك la finale، c'est le dernier titre تاعك مع المولوديه. Oui. هذاك العام ما نكذبش عليك خويا، زنير مريض من ال genou تاعو، داير كان مريض، وانا كنت مريض ما تانيك، خديت ضربه ما هنا في لعبتوا كاع blessés. ولعبنا blessés، وهما كان عندهم une bonne équipe، عندهم الفجح هذا بوكا، c'était des gens qui لعبوا مليح في ال football. حنا كنا شوية في presque fin de carrière وذا. واشنو la chance دارت لينا et c'était un bon match. Bon match finale. Il y avait du football. و justement après هذاك العام يعني c'était le dernier titre تاعك مع المولوديه. وش هي السبه اللي خلاتك رحت من المولوديه؟ est-ce que انت اللي حبيت تروح؟ لا لا، justement هذيك نهضر toujours على حواش الله يرحمه، قلت له ما ديتش حقي كيما داو الاخرين، وكرمالي الله يرحمه تانيك، الله يرحمه قالوا كان الحواج كرمالي كان كرمالي هو، قالوا لازم تعطي باش له. نعرفوا في 83 شكون كان المدرب نهار ديتو titre؟ كان كان كاوا كاوا ولا كان كاوا هو l'entraîneur. آه. عام اللي موراها جا الشيخ كرمالي. كرمالي الله يرحمه، كي جا هو انايا قلت له تعطيني حقي ولا نروح للمديه. الاخر كرمالي قال الحواش الله يرحمه، قال له لازم يدي حقه، ما عطاليش. الاخر قال لك عندك ديت انت في الفريق الوطني. واش طلبت انت؟ انا طلبت ال logement كيما الاخرين اللي جاو مورايا داو، وانا ما ديتش. كيما في المولود حقي انايا، فهمت؟ كي ما ديتش من بعد قلت له soit تعطي لي logement كيما الاخرين ولا عطيني la libération. قال لي تحب la libération اما لاك démissionner من سوناتراك. باش عطاني libération رحت للمديه، وكي رحت للمديه الحق ديت حقي. تما عطاو لك. Voilà. وانا je voulais terminer ma carrière في المولوديه après combien d'années j'ai passé 15 ans، قلت انا je vais terminer مولوديه. تما هما هما اللي باش هما اللي بصح من quand même 15 ans après تما خسرت l'intégration تاعك يعني كعامل في سوناتراك. إيه mais قلت لك انا c'est الاخر دار لي chantage. انا je voulais pas يعطي لي la libération نلعب عام ونعاود نولي سوناتراك، هما قال لك il faut démissionner، voilà, m'a obligé de m'a forcé de démissionner. و après هاد يعني المشوار تاعك تاري يعني parmi انت les plus titrés في المولوديه عندك. عندي 5 fois champion d'Algérie، 4 coupes d'Algérie، 2 fois champion du Maghreb et champion d'Afrique. كاين بزاف هاد الشبان على بالي ما على بالهمش. انت وزنير بالك les انا وزنير les plus titrés. كداو بن شيخ وباشي بترون، داو les titres، داو 9 10 بالك. Parce que ما كملوش معنا، il y a eu la réforme، حبسوا باشي، حبسوا بتروني ولا تشفاو. Justement انت ملي خطيت المولوديه شفنا باللي بوزيد، يعني بوزيد شفناك باللي انسحبت كاع من الساحه، ما شفناكش درت في الفريق لا كمدرب كمسير. انا قلت لك انا après combien d'années، انا قلت لك après combien d'années انا déception، خرجت ما كان والو في même pas في سوناتراك، و 13 سنة في الفريق الوطني لعبت كاع les matchs و surtout qualifications باش نروح المونديال، moins parmi les 22 ما داونيش. C'est à partir de là وين حبست ال football، ديتها غير الصياده، وليت نروح غير la pêche، voilà. باش نولوا l'équipe nationale justement، هذا un autre chapitre. الله يبارك، 13 سنه. نعم. يعني من 71 لا؟ من 71 في وقت لالماس، كان لالماس شريدي هدفي الله يرحمه. Premier match واقع مع ليبيا ولا مانيش؟ لا لا، le premier match تاعي لعبته في مالت، Algérie Malte، في مالت 1-1 درنا. C'est à part استدعاك شكون المدرب هذاك الوقت؟ كان مخلوفي. La première sélection تاعي Algérie Malte c'était رشيد مخلوفي. Justement 13 ans اللي لعبتهم في الفريق الوطني. Premier titre, c'était في 75. Des 60. لا، les Jeux méditerranéens ما لعبتهمش انايا، j'avais كان عندي مشاكل ما راحش، mais لعبت les Jeux africains، médaille d'or. ومن بعد 70. 78، ومن بعد les Jeux olympiques de Moscou. قعدوا في les Jeux africains. يعني نقدروا نقولوا هذيك l'équipe هي فتحت الباب. Et c'était presque les mêmes joueurs، c'était grâce à رشيد مخلوفي، هو اللي دار. كان مدرب. كان مدرب، كان 75 دا médaille d'or، 78 les Jeux africains كيف كيف دار. ومن بعد c'est après باش جاو quelques joueurs زادو renforçaw l'équipe باش ولات une équipe 81 82 meilleure. بصح في 80 لعبتوا الالعاب الاولمبيه. Les Jeux olympiques موسكو. في موسكو، c'était un tournoi وين نقدروا نقولوا درتوا un tournoi يعني extraordinaire، لعبتوا مع des grandes équipes. الحق داير الحق، la preuve مع اسبانيول، مع الطاليان، ولحقنا حتى les quarts de finale مع la RDA. كانت هذاك الوقت، باش الناس تفهم، كانت l'Allemagne مقسمه. RDA، voilà. هذاك العام la RDA ربحونا 1-0، on a été éliminés en quart de finale. Voilà. كان but الغلطه تاع عماره. غلطه، كان c'était un bon gardien de but عماره، وشنو مانيش عارف، هذاك النهار قابروه من 25، ماركاو لنا ال but، خسرنا 1-0. على ما لعبش السرباح هذاك الماتش؟ هذاك العام السرباح كان عنده، لا، كان هو normalement الحارس، كان عنده مشاكل مع خالف. خالف هو اللي ما c'était le meilleur gardien à l'époque، c'était سرباح على كل حال. Justement، انت في هذاك ال tournoi يعني درت un grand tournoi والخضر بلومي، وبدات هذيك la génération تاع بلومي، ماجير، عصاد، كندوز، بداو يبانوا مرزقان. هذيك l'équipe surtout كان tellement كنا نلعبوا مليح football وكذايا، وشافوني comme انا، surtout انا مرزقان، chaque match اللي نلعبوه يخرجونا pour faire le contrôle، يقول لك هذا c'est des phénomènes، هذا طالع هابط. انا كنت كنت défenseur moderne تاع. كنت نلعب milieu terrain، لا، كنت نلعب demi défensif، انا اللي كنت نلحق لهم بالون. Après ال match قلت لك يخرجونا انا وشعبان مرزقان هي ال contrôle، mais à chaque fois y a rien، خاطينا. Dopage. دركا وين انا نشوفوا. وين اليوم ورانا في الجولف هنا، كنت la preuve باش كانت عندي ال boîte انايا باش خدمت انايا، c'était هنا رانا في الجولف، دوك terrain de golf. كان جريت، كنت نجري مع بوعلام رحوي، سكينه بوطمين. Préparé مع تاع l'athlétisme. كنت ن préparer هنايا à 5 du matin، 6 du matin، هنا اللي كان sérieux. Voilà. باش نقعدوا في هذوك الفتره هذيك، في 78 يقولوا، كاين يقولوا باللي le déclic تاع l'équipe nationale c'était ال match تاع Algérie Maroc وين ربحتوا 5. صح، هذاك c'était تماك اللي démarrينا، تماك اللي زاد سقمت l'équipe. ربحنا المروك 5-1، زدنا ربحناهم هنا في 5 juillet 3-0. C'est داير حنايا كي ربحنا المروك نحاو المينيش، نحاو نحاو كاع l'équipe هذا. Donc ومن بعد عاودوا جابوا l'équipe جاونا هنا، ربحناهم 3-0. من تماك اللي نحكموهم، la preuve سيراليون ربحناهم في les éliminatoires Coupe du Monde وكذا، نيجر ضربناهم ب4، فهمت؟ Donc كنا نلعب finale تاع Coupe d'Afrique 80. Voilà. كنت حاضر في هذيك، لعبت في نيجيريا. C'était كاين tournoi هذا واش. La Coupe d'Afrique des Nations كان على كل حال كان يخصنا بزاف شعبان مرزقان، كان il était suspendu par le ministre la jeunesse. Après les événements تاع les Jeux méditerranéens. Voilà، et كنا نلعبوا les éliminatoires في ايبادن. ايبادن c'est à 200 كيلومتر على لاغوس. تكاليفينا تماك مع surtout مع l'Égypte، مع المروك، ربحناهم كامل، on est passé en finale. Et c'était l'équipe، الحق كنا نتفاهموا بزاف، et c'était presque les mêmes joueurs اللي يلعبوا في ال terrain. واش صرا في la finale باش خسرتوا يعني score lourd يعني؟ Justement، ايبادن باش نروحوا ليغوس، la veille du match جابونا واحد transport، واسمو ال car هذاك، البوس هذاك، à chaque fois tous les 10 minutes، un quart d'heure يطيح en panne، والريحه تاع المازوت، ولحقنا على 12 تاع الليل، تعشينا وباش رقدنا 2 du matin. La veille du match. La veille du match، وما رقدناش مليح كان، وهذاك الوقت في l'hôtel هذاك كان الحش، كان ديسكوتيك تماك، العياط وكذايا، ما رقدناش مليح. وبنادم اذا الحق نيجيريا كان عندهم bonne équipe. Bonne équipe. كانوا يلعبوا مليح بالون. ومن بعد موراها تأرتوا من نيجيريا. ولينا في نيجيريا ونربحوهم les éliminatoires Coupe du Monde. Coupe du Monde. ماذا بينا تحكي لنا على هذاك، surtout الماتش هذاك، le dernier match وين تكاليفيت الجزائر لاول مره. في قسنطينه. L'aller وال retour. ايه، في l'aller ما نكذبش عليك ما راحش انا parce que كان عندي مشكل مع الروكوف، داوسنا على حاجة وكذا، ما راح. كانت في les éliminatoires، شكون اللي دار les éliminatoires باش الناس تعرف؟ Les éliminatoires اللي بدا c'est Coupe du Monde 82، c'est خالف et رايكوف. رايكوف. ماشي روغوف، رايكوف. الناس تخلط بيناتهم. Les premiers matchs هما، ومن بعد les derniers matchs قصدي مع نيجيريا وكذا، c'est روغوف، سعدان وماوش. علاش بدلوا خالف ورايكوف؟ انا نظن هذاك الوقت كانوا بعض مسؤولين كانوا يدخلوا روحتهم بزاف في الفريق، لعب فلان، لعب فلان وكذايا. ما قبلوش. هما ما قبلوش، جبدوا روحتهم هاي، لا لا. يقولوا بلي خالف كانت عنده personnalité، ما يحبش اللي يدخل له في Justement، هو على هذيك كان ما كانش عنده une personnalité، كانوا هذا يدخلوا روحهم، c'est à cause de ça اللي يجبد روحه. فهمت؟ وموراها جا سعدان. جا سعدان، روغوف وماوش. انت لعبت le match retour؟ لعبت le match retour في قسنطينه. وشنو، كي سمعت سعدان يهضر في التلفزيون، يهضر عليا la dernière fois، قال لهم كنت خيفان avant الماتش وكذا. ما كنتش خيفان، le rôle اللي عطاوه لي هو اللي كان خيفان. كان يقول لي faut pas dépasser ال centre. قلت له علاش؟ كان يقول لي ربحنا 2-0 هنا، il faut pas encaisser de but. قال لي 90 دقيقة il faut pas dépasser ال centre. انا وقاسي سعيد، هو اللي قال لي même si on fait match تاعو. Les consignes تاعو، هو اللي كان خايف. يقولوا سعدان يحب يديفوندي. يحب هذاك النهار يحب، ربحنا ليه، قالنا il faut pas encaisser de but même si on fait 0-0 ولا on est qualifié. La preuve، وكان تعاودوا تشوفوا الماتش Algérie نيجيريا، dégagement de but، dégagement تاع ال gardien de but، ديجاجا انا من 18 رديتها بدماغي البلومي، بلومي ماجر but. عاودوا شوفوها، le deuxième but، 90 دقيقة ما ديباسيش ال centre. Alors que انت كانت عندك هذيك. وقادر نطلع ونحبط، قادر. Quand même، يعني الجزائر يعني تكاليفيات في الماتش. Pour la première fois l'Algérie تكاليفيات، bien sûr كانت كبيره. من بعدين ياك من بعدين C'était le choc. C'était le choc. والصراحة justement باش محيوز اللي لعب، باش نذكروا، لعبت كاع les éliminatoires تاع هذيك la Coupe du Monde، dernière minute نحيت من القائمة تاع 22 هذيك. ايه، كي تشوف هكذاك انت تبريباري la Coupe du Monde، pour la première fois تروح l'Algérie المونديال، كنت مبريباري لا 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 sérieux. هذاك تشوف des joueurs ما لعبوش كامل راحوا المونديال parmi les 22، انا titulaire même pas parmi les 22. علاه؟ كاين بعض الشخصيات اللي كانوا يقولوا نحي فلان، نحي فلان وجيب فلان. قولوا بلي كانوا مسؤولين سياسيين يدخلوا روحهم يعني. كانوا يدخلوا روحتهم، هما يدخلوا روحهم ونجيب فلان، نحي محيوز ونجيب فلان وفلان وفلان. Je cite pas les noms، mais هذوك اللي جابوهم ما عندهمش بلاصتهم ثاني. ما داير la preuve، راحوا المونديال ما لعبوش كاع. وخالف dans tout ça، est-ce que في وقت خالف هذه صرات ولا؟ هذه في وقت خالف ومخلوفي، هذا في خيخون هذه. Est-ce que عطاو لك تفسيرات علاش ما داوكش؟ يعني انت اللي لعبت ما كنت titulaire indiscutable. ما عطاو لي والو، ما قالوا لي والو. J'étais écarté، سكت، واش نقول؟ نروح نقول له علاش؟ Surtout ذاك الوقت ما كانش la presse. ما كانش la presse، ما كانوا les journaux كانوا قلا. كيفاش انت حسيت؟ كيفاش شفت المونديال هذاك، surtout l'Algérie ربحت الالمان، وانت تشوف الماتش هذاك من الدار sincèrement؟ لا لا، ما نكذبش عليك، رحت مع كاوا وكلام، رحت المونديال، عطاو لي، خلصوا لي l'hôtel، les billets stade هذوك وكذايا. Donc كنت مع كاوا وكلام. في tribune؟ لا، كنا في tribune نشوفوا كيف كيف الماتش. كيفاش كنت تشوف هذوك les matchs؟ ما نحملش نشوف، داير ساعات نشوف، ساعات ما نشوفش الحق. قاستك بزاف؟ وقاسني bien sûr، انا ماذا بيا نكون في وسطهم انايا، parce que هذوك اللي لعبوا لعبت قبل منهم وهما. كانت عندك بلاصتك. كانت عندي بلاصتي، انا كنت نلعب كاع les postes، نلعب arrière droit ولا arrière gauche، en 6، en 8، داير كاع les éliminatoires Coupe du Monde. لعبت، j'étais polyvalent، لعبت كاع les postes. Bien sûr، كي تكون انت لعبت هاد les éliminatoires 82، هذايا la première fois، انت combien d'années انت ت préparer؟ انا من 71 انا في الفريق الوطني معاهم، ومن بعد وين لحق باش نشرب لهم ما فهمت، تغيدني انا. C'est comme مولوديا ثاني، كان comme خرجت هكذاك après combien d'années، 15 ans les titres وكذا، اليوم ما كانش يجي يحوس عليك. C'est ça le problème. يقولوا بلي بوزيد كان victime تاع الحشمة تاعو، ما يهضرش بزاف. صح، انا كنت نحشم، actuellement la preuve راني نهضر معاك. بالك parmi les rares interviews اللي درتهم يعني. C'est ما زالت لك هذيك، يعني تما تسمح لهاد المسؤولين ينحاولك، يعني مونديال ما يجيكش كل خطره يعني. واش نقول لك، دوك اللي فات مات، واش نقول لك انا، مسامحين، واش نقول لك أنا. نعاودوا اللور، انا نقول ان شاء الله les prochains ان شاء الله entraîneurs ما يديروش الغلطة اللي داروا. Justement، صرات في 2010. لا، des joueurs وين داروا les éliminatoires، شفناها في وقت سعدان. ومن بعدك كي وصل Coupe du Monde نحاوهم، جابوا يعني. Justement، c'est la deuxième fois صرات. انا نظن دوك اليوم ان شاء الله la troisième fois، ال football ان شاء الله او تقدم، دوكا عندنا une bonne équipe ويا ال football، ان شاء الله المدرب هذا كي يروح المونديال، prochain mondial، انا ماذا بيا يقعدوا toujours les mêmes joueurs، même ولا كان غير واحد جا يكون vraiment بوطرطيق. Justement، كاين في الصيف هذايا les Jeux olympiques. L'équipe تاعنا صافي من وقتكم انتم ما تكاليفياوش الالعاب الاولمبيه، يعني كاين فريق شفت لعبوا la finale تاع Coupe d'Afrique moins 23 ans. هل انت راك مع القرار تاع ندعموا الفريق بلاعبين محترفين ولا نخلوا le même groupe اللي راح la Coupe d'Afrique هو اللي يلعب les Jeux؟ انا ماذا بيا يخلي ال même groupe، parce que شحال عندهم، صافي عامين هما مي بريباريو هذا لا c'était ويلعبوا les matchs وكذا عندهم. انا ماذا بيا c'est يخلي les mêmes joueurs، parce que كان اللي يجيب même لاباس عليهم، اللي هذا محرز ولا les بن طالب ولا فغولي يجيبوهم، انا نظن l'équipe ما توليش تلعب كما كانوا، c'est-à-dire ينحيو 4 joueurs ولا 5 joueurs. يكسروا le groupe. انا ماذا بيا يقعدوا هكذا ولا باس بهم هاد الدراري. عندنا فريق مليح. لا باس به. بوزيد، justement انا نهضروا على المولوديه، عاودت ولات سوناطاك en tant que يعني actionnaire في الفريق. بصح المولوديه ما قدرتش ثاني تولي une machine à gagner des titres. اي، خاطر المشكل؟ المشكل تاعهم دوكا يجيبوا مسؤولين هادو ils ont rien à voir مع ال football. لو كان احنا à chaque fois طاحوا في ال problème تاع la réforme. طاحوا ال problème تاع la réforme، واليوم ما يحبوش les anciens footballeurs، parce que les anciens footballeurs تشوف un بن شيخ ولا un بتروني، un باشي، نشوفوا les matchs تاع les jeunes U20 هادو، كاين des joueurs، حنا وكان رانا في الوسط حنا نشجعوا هاد الدراري هادو، هما اللي ولاو futurs joueurs تاع المولوديه. انا je suis contre les joueurs اللي يجيبوهم من الخارج. تحبيت تسمى المولوديه. انا ماذا بيا كاين في المولوديه او بن شيخ chaque fois يهضر يقول لهم كاين شيتا كان، وعنده الحق، كان ماشي غير اللي شيتا وكذا، كان واحد ودينا، كان بزاف الدراري هادو لازم، كيما كان خبط الله يرحمه، لعبنا junior، حنا junior لعبنا ال premier match، deuxième، ومن بعد تسرحنا. اليوم انايا ماذا بيا ان شاء الله كاين دراري لاباس بهم، ماذا بيا باش تولي une bonne équipe كيما كانوا زمان، il faut ولادها خو. بوزيد محيوز كان كما يقول لك مدافع كما يلزم الحال، c'est un très bon défenseur، bonne récupération، bon jeu de tête، كان vraiment في l'axe central كان حاجة كبيرة في المولوديه. و même من بعد راح للفريق الوطني، لعب فريق الوطني كاناتيك. واش نقول لك، بوزيد c'est un joueur très sérieux، très sympathique، وليد عائله. Dans le jeu, on a toujours besoin d'un défenseur pareil parce que عنده واحد une boîte physique عجب. كان polyvalent. كان polyvalent، تلعبوا deux، تلعبوا milieu، تلعبوا وين تحب تلعبوا يلعب، mais كانت عنده une condition physique extraordinaire et c'est dommage واحد اللي participer les éliminatoires Coupe du Monde، بعد تكاليفيهم، بعد تنحيه. تغيض bien sûr, on a été, انا personnellement j'ai été touché. Il fallait pas, ولا تشوف روحك ماكش رايح تديه ما تقارديهش في les éliminatoires, mais comme كانوا محتاجين وكذا. من بعد هذاك في généralement راك تشوف تكاليفيا Coupe du monde ما يديوهاش, bien sûr ينقص, c'est dommage حقروه لتماتيك. Sélectionné لعبوا الغوله. ما تشوفش باللي حقروه في Coupe du monde 82؟ اه يقولها, وانا قلت له وقال لي حسن حقروني حقروه. يقدر يقول هذا لعب معايا وشبعني poumon. انا كي نقول له محيوز محيوز المهاري يا خويا, وكان محيوز باش c'est poumon. Parce que Bouzid, c'était l'un des meilleurs joueurs en défense. Il pouvait apporter beaucoup en 82, il pouvait apporter beaucoup l'équipe nationale. Malheureusement, le football, على بالك حنايا كما يقول لك il y a des différences في ال football هذا وفي les éducateurs وفي les dirigeants على بالك il y a des préférences, ils ont préféré prendre des gens de فرنسا, de l'extérieur, que de prendre, alors qu'il rivalisait avec n'importe qui en défense. وهو انا اللي نعرفه دوك هذيك نخدم معاه انسان وليد فاميليا عاقل وشبعان surtout هديه وشبعان بوزيد وراني ما انا راني نتعلم معاه, راني نخدم معاه وراني نتعلم معاه. باش نجمو نقولوا على بوزيد محيوز, c'est un gars. D'abord, je préfère parler du côté sportif. C'est un gars qui avait, c'était parmi une pièce maîtresse la défense. Très athlétique, il joue son rôle pleinement. كان deuxième arrière central مع زنير et il se complétait à merveille. Sur le plan هذا تاع المولودية, il nous rendait beaucoup de services. Il avait de la rapidité, il était souple, il avait une bonne détente. Il était fort sur l'homme physiquement, il était présent. واش حاب نقول لك, on pouvait compter sur lui. D'ailleurs, on peut raconter des anecdotes sur ça. À chaque fois qu'il y a un joueur rapide ولا حاجة, ندوروا la défense محيوز عقابو. Voilà, parce que يجيبوا. وزيد en dehors du terrain نقولوا بلي هذه هي بلاصتك. هذه هي بلاصتي، هذه هي بلاصتي. Décompresser مع من généralement تجي تصيد يعني؟ هي في en général يجي معي الهاشمي فيصل وكمال. الهاشمي c'est l'ancien. L'ancien gardien de but تاع l'équipe nationale handball, وكمال هذا حبيبي جاري, وخص واحد الله يرحمه ويوسع عليه جمال كدو الله يرحمه. معكم جمال. كان من ذاك يجي معنا لهنا. Mais sûr كاين des anecdotes. لا، عنده كان النهار الاول هو ما يحبش كي نجيو لهنا للصياده. بالعقل بالعقل ولينا نجيبوه ولا كي نجيب انا دخلت الصياده الهاشمي ودخلنا parce que يقعد يحب يريح بزاف في الحومه. جبنا لهنايا قلنا له واش تحب نجيبوا لك قهوه لا تاي ولا عجبو الحال. La première fois جا جبنا له كرسي وهذاك النهار خير ربي واش حكمنا حنا كامل مديناه ولوتهم مدينا هنا في هذه البلاصه. غدوه من ذاك ولا يقولنا يمشي نروحوا نصيدوا ولا هو يقولنا نروحوا. هو كان النهار الاول ما يحبش الصياده, من بعد ولا هذه هي بلاصتنا. كنا نروحوا بعيد كانوا يصراونا مشاكل في الطريق. واحد الحكايه مليحه. ايه كان واحد حكمني وانا ما نعرفوش, ما كنتش معنا في corso كان ما عرفنيش, كان بالك يقتلني على جال الحوت faux barrage, voilà. كيفاش باش سلكت؟ قال لي انت نعرفك وانت نعرفك ancien sportif. قال لي ماشي فلان, قال لي ماشي محيوز وكذا. قلت له نعم. تعقنت وكذا. قال لي كان زين نحكمك هنايا نقتلك. من هذاك النهار وليت نجي لهنايا. يحب ولدي هذا. يحب ولدي. Justement, à part ما كانش وقت sportif ما كانش معاك تخرجوا معاك صياده؟ Si, كان اللي يجيو صياده معايا كان جمال مناد يجي. جمال مناد هو يحب في النهار، وفي النهار ما كاش حوت، الحوت صغير. حنا كنا هاد الجماعة كنا نروحوا في الليل كاين الحوت. Mais جا وكان معايا يجي بن شيخه عبد الحق. وعندك ماجار يقول لي نعيط لك نعيط لك، عندي hors-bord ونروحوا نصيدو، jamais عيط لي. لا. وحنا حنا الحكمة تاعنا هنايا قاعدين كراسة، la meilleure place هنايا للان. عليك نجي لهنايا وهنا كاين الحوت من المغرب والفوق يكون الحوت كبير هكذا، في النهار هكذا كاين الصغير. فيصل، واش تقدر تقولنا على بوزيد، يعني l'homme ماشي le sportif؟ L'homme، c'est un homme، un homme يعني بكل الوصايف تاعو. شوف راجل حقه بوزيد، jamais يعني d'abord كلمة لا لا ما يعرفهاش، ما يعرفش. même واش تسقسيلو يقول لك ايه، même ما يقدرش sur place راح يدير المجهود تاعو باش يجيب لك الحاجة سقيتها ولا المعاونه ولا يعني ما يسمعش لصحابه. وهذه يعني بنادم لازم يستعرف بها. وعندنا هذيك حنايا في الصياده، عندنا كان عندنا كل عشية في الليل، كنا مع العشية نتلاقاو تليفونات، قالوا واش دير واش ندير، نوجدوا روحنا ونجو كما قال لك اتايات، كراسه، قصره الليل. Des fois ما نحكموش، بصح هو ما احنا ما نحكموش، كي ما يحكمش يحكم واحدة صغيرة يجيبها. عطيت له مالا في الصياده؟ عطيت له، لازم يجيب هذيك ولا ماشي كبيرة يجيب صغار هذيك عليه. وهذيك هي يعني احنا l'ambiance تاعنا، واش نتلاقاو كامل ونقصروا وكل خطره نتفكروا حوايج، وقت ما كان footballeur، وقت ما كان ومن بعد. اش كان شوية في ال football حقروه؟ لا، هذيك بلا ما يشكي، باينه، ما حقروه بوزيد، هذيك الناس كامل تعرفها بلا ما نقولوها. هذا كيما قبل les championnats du monde هذيك ولا coupe championnat du monde، سيد ضرب الكحالش الاخر، l'arcade محلولة وتشوف défiguré، وقت الصح ما يديوهاش، يبدلوها la dernière minute. وعلاه ما لعبش؟ Mais c'est pas, il n'a pas donné satisfaction. Quand on donne pas satisfaction, un match, deux matchs تربح. Mais ماشي تلعب les matchs كامل ومن بعد يقولوا لك dernière minute، même pas هذيك ال remerciement ولا قال نحيه وخلاص. Non, ça façon هذه في sport d'une manière générale تصيبها هذيك، ça soit في football ولا dans les autres disciplines كاين هذه. Mais c'est malheureux d'arriver à des trucs. البارح وانا بعزوبتي فارح، بالشوق والهوى سارح، كان في عمري 20. البارح كانت الاموال تتلاوح، صحة البدن تترايح، يا زهرة السنين.